مشاهدينا هذا الموضوع الخاص على نوادي سوناكوترا بفرنسا. نعود إلى ضيوفنا هنا في البلاتو. سيد علاوة، يعني وإحنا نشاهد هذا الموضوع الخاص بسوناكوترا، واش تقدر تقولنا، واش تقدر تزيد تضيف لنا على الشيء هذا اللي شاهدناه الآن؟ Eh bien, justement, les foyers de Sonacotra, disons, l'historique, c'était les bidonvilles avant. C'était les bidonvilles qui sont connus. Et alhamdoulilah, maintenant, depuis, je pense, depuis 1970, où les foyers Sonacotra sont installés un petit partout dans toute la France. Et tout à l'heure, donc, les frères qui ont parlé ici, on a oublié le sacrifice. C'était, moi, j'allais ajouter le sacrifice de cette immigration qui est 80%, 90%, qui vivait toute seule ici, et la femme, les enfants là-bas. Ça, moi, je considère, c'est ça le grand sacrifice. Ils voient une fois leur famille, leurs enfants, une fois par an. Donc, et ils sacrifient leur vie, 40, 50 ou 60 ans, pour le bienfait de leur famille restée en Algérie. Ça, c'est un grand sacrifice qu'il faut reconnaître. وهذا يعني حقيقة يعني مثل ما قال السيد علاوة، يعني الإنسان ماهوش من الصعب أنه يروح يخلي الأبناء تاعه وولاده وزوجته والعائلة كاملة وحتى يعني الأقارب تاعه ويقعد يعني يجيهم مرة في السنة. سيد صافي، يعني والله فقط أنا أردت يعني أن أضيف إضافة يعني بسيطة تاريخية على كل حال، زيادة يعني في الأوضاع الاجتماعية لهؤلاء المواطنين الذين يعني كانوا يعملون يعني في ظروف جد قاسية. يعني نسمع كثير في الإعلام التاريخ يحكي لنا عن جنوب أفريقيا، يعني عن زيمبابوي، عن أنغولا، عن دول أفريقيا اللي يعني الأفريق دي سود، حيث كان العمال يعني يعانيوا يعني من ظروف جد قاسية وهناك يعني كان العنصرية كانت مطبقة بحذافيرها. يعني حسب البورتري وحسب يعني هذا الكلام اللي سمعناه عن طريق اتصالنا بالمواطنين العاملين هنا، كانت نفس الأوضاع اللي كانت موجودة في جنوب أفريقيا موجودة في فرنسا، يعني ما كانش فرق كبير. التحسن اللي حدث في السنوات يعني منذ السبعينات لحد الآن هي نتيجة ماذا؟ نتيجة التضحيات الكبيرة التي قدمها هؤلاء العاملون المواطنون والمجهودات الجبارة اللي استعملوها وقدموها، وتضحيات كبيرة كما شفنا، يعني مئات وعشرات العمال يعني ماتوا في حوادث يعني مؤلمة. وما ننسوش الشيء الثاني، يعني العامل الثاني، المجهودات اللي بذلتها يعني الدول الجزائرية في السبعينات. يعني ما ننسوش يعني الزيارة التاريخية اللي قام بها الرئيس الفرنسي فاليري جيسكار ديستان في الجزائر، والرئيس الراحل هواري بومدين أثار هذا الموضوع بقوة مع الرئيس فاليري جيسكار ديستان من أجل تحسين وضعية العمال الجزائريين الموجودين في فرنسا. وبالفعل هذه القضية أخذت بعين الاعتبار، ومستواهم الاجتماعي عن طريق لي فوايي دو سوناكوترا يعني تحسنت، وضعهم الاجتماعي تحسنت كثير. يعني لو سمحت سيد صافي، لو سمحت فقط، ونحن نتحدث عن فاليري جيسكار ديستان، فأترككم ضيوفي وكذلك مشاهدينا أن تستمعون إلى إجابة فاليري جيسكار ديستان الرئيس الفرنسي السابق على أسئلة أحد الصحفيين بعد زيارته إلى حي الشعبي، أين كان يقيم عدد هائل من أفراد الجالية الجزائرية في ظروف اجتماعية صعبة. فنستمع إلى إجابة الرئيس السابق فاليري جيسكار ديستان. J'aurais voulu savoir ce que le cœur de l'homme a ressenti. Je dirais que le cœur de l'homme a ressenti ce que chacun aurait ressenti à ma place, en voyant ces conditions d'existence de familles qui sont entassées dans une pièce ou deux, sans électricité, bien entendu sans chauffage, avec un poste d'eau unique pour le bidonville. Il faut aller chercher son eau à l'extrémité de ce bidonville. Et lorsque dans une famille où il y avait 7 enfants, j'ai demandé où étaient les lits des enfants, on n'a pas pu me les montrer parce qu'ils n'avaient pas de lit, parce qu'ils couchent par terre au hasard des pièces. Donc j'ai ressenti ce que chacun aurait ressenti à ma place, c'est-à-dire qu'on a le cœur serré. Mais il faut faire en sorte qu'il n'y ait plus de bidonville en France, et en particulier d'ailleurs à Marseille, où il ne reste plus à l'heure actuelle qu'environ 6000 personnes qui vivent dans des bidonvilles. Après, ce chiffre a été beaucoup plus élevé dans le passé, il faut seulement terminer la résorption de ces bidonvilles. Il faut en même temps améliorer le logement de ceux qui sont déjà logés, il faut adapter l'éducation, il faut faire en sorte que les services sociaux répondent mieux aux besoins de ces travailleurs immigrés, il faut enfin organiser l'accueil qui à l'heure actuelle pratiquement n'existe pas. سيد بشير، يعني كنت وانت تشاهد في هذا الموضوع الخاص بنوادي سوناكوترا وفاي سوناكوترا، كنت تقول لي باللي هما راهم في جنة الآن، يعني وتقول لي يعني كيف. سبحان الله، احنا كنا عايشين ساكنين في البراك تاع الحطب،
ساكنين في البرارك تاع الحطب، فينا اللي بالعائلات نتاعو، فينا اللي براسو زوفريه يرقدوا في البرارك. الوغ خطرات تشعل النار تحرقهم بالكل، خطرات يسرى فيهم ما يسرى، لان البركات تاع الحطب ماشي مكان تاع امن، والبرد فيهم والشتاء فيهم كل شيء فيهم. اذا لما كانوا الناس يعيشوا في هذه الحاله السيئه هذه، الحمد لله يعني كما قال سي صافي، أن بفضل الحكومة الجزائرية في الوقت هذاك ومع الحكومة الفرنسية يعني قرروا باش ينحوا هذوك البرارك وذاك السكن القصدي البناء القصدي وتكون النوادي هذه يعني تكون هذه النوادي وتكون سوناكوترا هذا، ويكون كذلك العمارات بالنسبة للعائلات اللي عندهم ولادهم. من ذاك الوقت الناس بداوا يسكنوا في العمارات، يسكنوا في السكن مليح. لكن سيد بشير لو سمحت فقط، يعني شفنا الناس يعني تغسل القش تاعها وحدها، الناس طيب وحدها، وش هو الشيء اللي ما خلاش الاباء هذا اللي كنا نسمعوا فيهم الان يجيبوا العائلات تاعهم، يجيبوا يعني النساء تاعهم، يجيبوا ابنائهم، يعني حتى يعني مهما يكون انه الزوجه كي تكون في البيت تقدر تطيب للزوج تاعها، تقدر تغسل له قشه، تقدر تحدد له قشه. هو اول شيء كانت الناس يعني في النيه تاعهم في الهجره انه يجي يعمل عده شهور او سنوات، يجمع يعني شيء من الفلوس ويرجع لبلاده. ما كانش عنده النيه باش يستقر هنا ويسكن في بلاد فرنسا. ولكن مع طول المده لما شاف الوضع نتاع يعني العائله نتاعو ما تحسنتش والسكنه ما كانش موجوده، ما عادوش ما يقدروش يجيبوا ولادهم، ولكن كان جابوا فعلا ولادهم وسكنوهم في البرارك. نعم، راح نستمع سيد زروار، راح نستمع الان الى بعض يعني الانطباعات المواطنين. طرحنا لهم هذا السؤال وقلنا لهم يعني علاه ما فكرتوش باش تجيبوا العائلات تاعهم، وراح نسمعوا الجواب تاعهم. راح نستمع الى هذا. عايشين، حاب نقول عيشه مره هنا، عيشه مره من جانب حاب نقول سيدي بارتير لهنايا ما تبغى عيشه هذه، والانسان جا عايش في بلاده والا مع اولاده صافا. بصح الانسان راه هنا يطايش لهنايا قول كي الحبس برك، قول برسك يعني ما همش مفرمين عليه في الحبس برك، والله كما نقول لك الناس كلها هنا ماهوش غير انا، والله الناس كل عايشين عيشه تشوف تتفكر اولادك، تتفكر لا فامي، تتفكر صحابك، رانا غربه هنا بزاف، وزيد رانا ما حياه تاعنا كوزا مره هنا، والحقوق ما عندناش، حقوق راه ما عندناش له. وعلى ما فكرتش باش تجيب العائله تاعك معك هنا؟ ما نجيبش العائله تاعي لهنا. على واه الحاج؟ ها؟ على؟ ماشي كيف اللي هي عندنا الارض وعندنا التراب وعندنا السكنه تاعنا، لا نجي لهنا لفرنسا. وعلى ما فكرتش يعني تجيبها معك هكذا، وما ما تعيش وحدك هكذا في الفوايي، ربما يكونوا معك اولادك، المراه تاعك هي اللي تطيب لك، هي اللي تغسل لك القش تاعك. هو ما نجيبهاش انا العائله نتاعي، لو كان نجيبها انا الاولاد يسوفجوا يروحوا فيها، الدين تاع الاسلام يتركوه. على بالك انا انسان كي يجيب العائله نتاعو هنا وما يكومانديش خلاص، المراه هي اللي تكوماندي، والولاد راحوا فسدوا من السرقه والكيف ودعاو يشرع، وانا علاه نزيد نجيب انا ما كفيتش روحي حتى نولي نعود نجيبها، نولي في الدين تاع واحد، ما نقدرش انا في هذاك الشيء اخويا. الحمد لله انا اولادي لازم يقعدوا في بلادهم يقراوا العربيه ويعيشوا في بلادهم، ما يجوش يعيشوا لهنا. انا هجرت عليهم باش نعيشهم، باش هما زيد يجي يهجروا معي، واليوم لا هجرت وجبتهم نروح وحدي، ما نروحش بولادي، حنا نشوفوا فيها ما عندك اولاد لهنا، بصح انا كي نقول عندي ولادي لهين، بصح لهنا ما عنده حتى واحد ولده. هاك تشوف بنات متزوجين راحوا هذاك، اولاد راحوا تزوجوا وراهم يطايشوا قعدوا داوهم القورو طيشوهم، وبقات كل واحد لا عنده المراه لهنا ولا عنده بنت، هو ناعس ويا 3 4 تدخل، كون يهضر ليستون سوسيال تقول له برا. المراه لهنايا الراجل ما يكومانديش، المراه كي تخرج يظهر لها كيما دار دير الراجل ما عنده دار واحد، كون يعود يكوماندي غدوه يكسبيرسيو. يبقى الراجل ديما اللي هي خير. الوقت اللي قاعدين هنا الوقت اللي نروحوا للبلاد في رحمه ربي، هذا ما كان اخويا. علاه احنا كنا في دين ولو في دين الناس هذه مستحيله تهني هذه.